على سبيل المثال، ذاك اليوم طلبت من فقيه فرة بالباسكل، مجرد فرة بالباسكل، ما رضى يعطيني، يقول لي: شنو يابا، طلايبك هواية بالسوق. وذاك اليوم على اساس نسوي الطلابه قديمه، كلش قديمه. شنو هي؟ انا اسولف لك السالفه. لعبنا دومنا بالقهوه، صاحبي سوى ربط وبيده 27، قبت عدي الله، قمت نعلت والدي وقبنته، ويقول لي انه اليعقوب بالمناظرة طلع كسر. شنو اول سؤال؟ اول سؤال كان لليعقوبي انه اثبت وجود الخالق، اثبت وجود الخالق. انا ايش قلت له؟ قلت له: اذا الطبيعة خالقتنا، ليش العالم يقولون لي الله يطيح حظك؟ اذا الطبيعة خالقتنا، يقولون الطبيعة تطيح حظك. زين، هسه عوفنا من هاي السالفة كلها. يا هل يعرف واحد يبيع عرق زين بالمنطقة؟ بس اللي يرجون لا تفهمون، لا تروحون بذاك الراي، لا تفهمون غلط. اريد اروح له وانهى عن المنكر، حتى اذا يوميا هم اروح له. واذا اكو بيت بعد مالك حاب، قولوا لي حتى اروح لهم، واذا اقتضى الامر ابات لاقناع البنات بالتوبة. اريد اقول لكم شغلة، اذا تجمعوا لي 5 اوراق اتساهل وياكم حيل واحلل لكم شغلات. انا يمي ما لكم علاقه لا بذاك ولا بذاك، انا احلل لكم شغلات هوايه كلش بالصلاه، واسوي مثل الصلاه يوم واحد بالاسبوع، يوم واحد، هذا كل الاسبوع بس يوم واحد، واقلل لكم عدد الركعات، بس ما اريد الحكي يوصل للصرخي. تدري ليش؟ لان يظل يسوي شغلات بس على عناد. قبل فتره جمعوا له ورقه وظلوا يقولون وقفه. اما عن ممارسه الجنس مع الحيوانات، فالصرخي أول مرجع حلل الجنس مع الحمير. لماذا؟ لأن بعدين تأكدنا أنه يا جماعة، جماعته مطينة كم فلس وحلل هاي الشغلة. من نرجع لها، ممارسة الجنس مع الحمير هي شغلة من تتنوع لها حرام جدا، بس انه راح للحوزة واقنع، ما اقنعهم هو الصراحة، ما اقنعاهم، بس سواله لعبة منا منا. انا حاكيته، قلت له: ولك عيب، ولك عيب، شنو السالفة هاي؟ قال انه اذا واحد مضطر وما ادري شنهي والاضطرار واذا تقية يسوي. انا حاكيته، والله شخصيا حاكيته. زين، انتم ما مصدقيني شنو؟ انا حاكيته. شوف هذا قام خلق قهوه. ولكم اذا ما عاجبكم الحكي مرة الثانيه ترى افلشكم، والله انا لا مسودن ولا اكسر رجلي، والله اكسر رجلي قواوي، محترمكم وحاطكم وصاكم. هذا هم خلق قهوه هم قام. والله العظيم بعد اللي يطب للجامع وما يدفع فلوس اخته انيك مطاي. شنو اللغوه هاي؟ محترمكم صار ساعه ما طرط عليكم، ما عاجبكم انتم مطمط، يلا طلعوا برا. زين لو لا؟ صار ساعة، لا تخلوني اظل اتشنفص بالحكي، جيبوا لي واحد.